إذاعة إرنا تأتيكم برامجنا في أيام الاثنين والأربعاء والجمعة من كل أسبوع على نفس هذا التوقيت على الموجة القصيرة بطول 25 متر. كما يمكنكم متابعة بثنا على القمر الصناعي نايل سات على التردد 11678 على الاستقطاب الرأسي. إذاعة إرنا الدولية إذاعة إريترية مستقلة يشرف عليها صحفيون إريتريون مستقلون، ويأتيكم بثها من باريس. مستمعي الكرام، طبتم وطابت أوقاتكم أينما كنتم وحيثما يوصلكم بثنا لهذا اليوم الجمعة الموافق 9 من فبراير عام 2024. كما عودناكم دائما وأبدا مستمعي الأعزاء، نبتدئ البرنامج العربي بنشرة الأخبار، ثم تتابعون بعد ذلك حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والذي يأتيكم اليوم بعنوان مخاوف تدويل الصراع السوداني بعد عودة العلاقات السودانية الإيرانية وتأثيره على أزمة البحر الأحمر. وقتا طيبا نرجوه لكم مستمعي الكرام مع فقرات برامجنا لهذا اليوم. المستمعون الكرام، فيما يلي أقدم لكم نشرة الأخبار أبتدئها بالعناوين. السلطات الأوغندية تلقي القبض على 25 شخصا بتهمة عدم حصولهم على تصاريح إقامات سارية المفعول. الجيش السوداني يقوم باعتقال عدد من الضباط الفاعلين في إدارة العمليات بأم درمان بتهمة محاولة الانقلاب ومخالفة التعليمات. وغارات أمريكية بريطانية تستهدف محافظة الحديدة الساحلية غرب اليمن. كانت تلكم سيداتي سادتي عناوين الأخبار، وإليكم التفاصيل من إذاعة إيرنا الدولية في باريس. قالت إدارة الهجرة الأوغندية أن الشرطة الأوغندية ألقت القبض على 25 شخصا على الأقل لعدم حصولهم على تصاريح إقامة في العاصمة كمبالا. وأوضحت إدارة الهجرة على صفحتها في منصة إكس تويتر سابقا في 3 من فبراير بأن قوات الأمن اعتقلت الأجانب على خلفية عملية تفتيش في حي كاسنجا بناء على تعليمات مكتب الهجرة. فيما ذكرت إدارة الهجرة أن الأجانب الذين لم يتم تحديد جنسياتهم اعتقلوا ويجري التحقيق في قضاياهم. وحثت الوزارة الأجانب المقيمين في أوغندا على التأكد من حصولهم على تصاريح إقامة سارية المفعول. تجدر الإشارة إلى أن عمليات الترحيل والاعتقالات المستهدفة للإريتريين في أثيوبيا بالإضافة إلى الوضع في السودان أدت إلى عبور العديد من الإريتريين إلى أوغندا عبر جنوب السودان وكينيا في الأشهر القليلة الماضية. صرح رئيس تحرير صحيفة السوداني عطاف محمد مختار لقناة الحدث بأن استخبارات الجيش السوداني اعتقلت عددا من الضباط بمنطقة وادي سيدنا العسكرية، وهم من الضباط الفاعلين في إدارة العمليات بأم درمان، وذلك بتهمة الإعداد للانقلاب. بينما نفت مصادر الجيش السوداني أن يكون الاعتقال على خلفية اتهام الضباط القيام بمحاولة انقلابية. ونقلت مراسلة قناة الحدث عما أسمته بمصدر قريب من القوات المسلحة عن وجود خلاف في الرؤى بين قادة العمليات في أم درمان وقيادات الجيش السوداني العليا بشأن الحسم العسكري بصورة توازي ما يقوم به الدعم السريع من تجاوزات، وأن القيادات الميدانية ترى تباطؤا في تحرك القيادات العليا في العمليات العسكرية ضد الدعم السريع، بينما يرى الجيش تعاملا أخلاقيا في الحسم بتجنيب المدنيين المخاطر، بالإضافة إلى خلافات في إدخال عناصر جديدة من القوات إلى مناطق العمليات، إذ يرى قادة الجيش الميدانيين ضرورة إدخال قوات جديدة إلى مناطق العمليات، بينما ترى القيادة العليا للجيش التروي وعدم المخاطرة بدفع مزيد من القوات في حال كان دخولهم بطريقة ما يسبب خطورة لتلك العناصر. كما أشار المصدر إلى قيام الضباط المعتقلين بتحركات عسكرية ضد الدعم السريع دون الرجوع لقيادات الجيش، وأكد بأن الضباط هم رهن الاعتقال في أم درمان حاليا. وفي ذات الشأن أعلنت الأمم المتحدة الأربعاء أن طرفي النزاع في السودان اتفقا على عقد اجتماع يرجح أن يكون في سويسرا لبحث مسألة إيصال المساعدات الإنسانية. وقال وكيل الأمين العام للأمم المتحدة للشؤون الإنسانية مارتن غريفيث إنه يجري اتصالات مع قائد الجيش السوداني ورئيس مجلس السيادة عبد الفتاح البرهان وخصمه قائد قوات الدعم السريع محمد حمدان دقل حميدتي،
وذلك بشأن عقد اجتماع بين ممثلين عن الطرفين المتحاربين في السودان لبحث إيصال المساعدات. وأكد جريفيث في تصريحات أدلى بها خلال مؤتمر صحفي أن الطرفين وافقا على الأمر وأعربا عن استعدادهما بالخطوة الأممية. ولمزيد من التفاصيل حول الوضع في السودان تابعوا معنا بعد الأخبار مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات حلقة اليوم من برنامج تعليق على حدث. في النبأ الأخير لهذه النشرة، أعلنت جماعة الحوثي اليمنية مساء الأربعاء أن غارتين أمريكية وبريطانية استهدفتا محافظة الحديدة الساحلية غربي اليمن. وقالت قناة المسيرة الناطقة باسم الحوثيين إن عدوانا أمريكيا بريطانيا استهدف بغارتين منطقة رأس عيسى بمحافظة الحديدة. ولم تحدد القناة أهداف ونتائج الغارتين، بينما لم يصدر تعقيب فوري من الجانب الأمريكي أو البريطاني بهذا الشأن. وتعد الحديدة إحدى أبرز المحافظات الواقعة تحت سيطرة جماعة الحوثي، وتقع على ساحل البحر الأحمر. وتضامنا مع قطاع غزة الذي يتعرض لعدوان إسرائيلي متواصل منذ 7 أكتوبر الماضي، يستهدف الحوثيون بصواريخ ومسيرات سفن شحن بالبحر الأحمر تملكها أو تشغلها شركات إسرائيلية أو تنقل بضائع من إسرائيل وإليها. هذا وأعلنت جماعة الحوثي أنها باتت تعتبر جميع السفن الأمريكية والبريطانية ضمن أهدافها العسكرية بعد الهجمات المشتركة التي نفذتها الدولتان ضد أهداف حوثية في اليمن. بهذا أصل إياكم مستمعي الكرام إلى نهاية نشرة الأخبار لهذا اليوم. وقتا طيبا أرجوه لكم مع متابعة بقية فقرات برامجنا. راديو إيرنا. مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات، كما أشرت في بداية البرنامج، تتابعون فيما يلي حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والذي يأتيكم اليوم بعنوان مخاوف تدويل الصراع السوداني بعد عودة العلاقات السودانية الإيرانية وتأثيره على أزمة البحر الأحمر. نتابع سويا. إذاعة إيرينا، صوت مستقل لإريتريا. أهلا بكم مجددا مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات. نتابع كما تتابعون المشهد السوداني وتطوراته المختلفة في الأيام الماضية، ومنها اشتداد المعارك المختلفة سواء كان في العاصمة الخرطوم أو في الفاشر بولاية شمال دارفور، وإعلان بعض الحركات المسلحة الموقعة في اتفاق جوبا بخروجها من دائرة الحياد إلى الاصطفاف بجانب الجيش السوداني، والتصريحات التي يطلقها مسؤولو تلك الحركات بالمشاركة في المعارك التي سيخوضها الجيش السوداني لتحرير المدن من قوات الدعم السريع في ولايات السودان المختلفة، وقيام بعض قادتها بزيارات إلى دول الجوار وفتح معسكرات تدريب لقواتهم وبالتحديد في إريتريا. ويبدو أن ملامح التدويل للصراع في السودان بدأت ملامحه تتكشف يوما بعد آخر في ظل التصلب والتعنت المستمر من طرفي الصراع في السودان، ويظهر ذلك أكثر وضوحا في تصريحات الطرفين وشروطهما التعجيزية. فقائد الجيش السوداني يقول إنه لا يتفاوض خارج السودان، كما قام أيضا بتجميد عضوية السودان في الإيجاد التي كانت تسعى لجمع طرفي الصراع لبحث الأزمة، ويكرر شروطه في خروج قوات الدعم السريع من المدن وإخلاء المرافق العامة وبيوت المواطنين، وهو ما يرفضه الدعم السريع. ويشترط هو الآخر أيضا أن يأتي البرهان للمفاوضات مع حميدتي بصفته قائدا للجيش السوداني وليس رئيسا لمجلس السيادة. ويرى المراقبون أن التشدد في مواقف الطرفين يعود إلى الدعم والمساندة التي يحظى بها كل طرف، وأنه لم يكن بمقدور أحد الطرفين الاستمرار في رفض المفاوضات لولا وجود الدعم الخارجي والوعود باستمرار الدعم. واتضح ذلك في تحركات طرفي الصراع الأخيرة التي كانت تدور في فلك محدد ومغاير لكل طرف عن الآخر. فبينما كانت تحركات البرهان إلى مصر وإريتريا وجنوب السودان وقطر وتركيا وأخيرا الجزائر، كانت تحركات حميدتي إلى أوغندا وكينيا وأثيوبيا وجنوب إفريقيا وجيبوتي التي مثلت القاسم المشترك في زيارة الرجلين، وذلك بحكم رئاستها للدورة الحالية لدول مجموعة الإيجاد. وهذه التحركات مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات ثار حولها لغط كبير بين المتابعين والمراقبين للشأن السوداني حول من يقف مع من، خشية من خروج الوضع عن السيطرة
وخضوعه لأطراف خارجية تجعل المشهد السوداني أكثر تعقيدا، ويصعب معه سيطرة أطراف الصراع على الصراع ذاته، ويجعل من السودان ميدانا لتصفية الحسابات لصالح لاعبين دوليين وإقليميين في المنطقة. ما زلتم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات تتابعون حلقة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والذي نخصص اليوم لموضوع مخاوف تدويل الصراع السوداني بعد عودة العلاقات السودانية الإيرانية وتأثيره على أزمة البحر الأحمر. فاصل قصير ونعود إليكم، فابقوا معنا. راديو إيرنا راديو إيرنا كاب كتما باريس محلالف بإرتوران غازت إنياتا زبدالو نتس راديو. وقبل عدة أسابيع قام نائب رئيس مجلس السيادة السوداني بزيارة إلى العاصمة أسمرة، والتقى الرئيس الإريتري أسياس أفورقي، وأوضح أنه ناقش مع الجانب الإريتري منع تمدد الحرب إلى الولايات الشرقية السودانية المتاخمة للحدود الإريترية، وذلك في إشارة إلى أن إريتريا لن تسمح بوصول شرارة الحرب السودانية إلى حدودها، وأنه يمكن للجانب الإريتري أن يلعب أدوارا جديدة لتحقيق ذلك. وهي في ذات الوقت رسالة ضمنية تحمل أكثر من معنى في بريد الجيش السوداني والدعم السريع والقوى المدنية الأخرى، بالإضافة إلى بعض دول الجوار، إذا ما أضفنا إلى ذلك الأخبار التي تناقلتها وسائل الإعلام في الأسبوع الماضي، والتي أكدت وجود معسكرات تدريب للمجموعات والحركات المسلحة السودانية داخل الأراضي الإريترية، وبالتحديد في إقليم القاش بركة المحاذي للسودان. إلى جانب ذلك، وبعد الأخبار التي تحدثت عن تزويد إيران الجيش السوداني بطائرات مسيرة من نوع مهاجر 6، قام وفد رفيع المستوى برئاسة وزير الخارجية السوداني علي الصادق بزيارة إلى طهران مطلع الأسبوع الحالي، وعقد مباحثات مع الجانب الإيراني تعلقت بعودة العلاقات بين البلدين وسبل تعزيزها بعد قطع العلاقات الدبلوماسية في عهد نظام البشير العام 2016. وتوج اللقاء بإعلان وزير خارجية إيران إعادة العلاقات بين الخرطوم وطهران وفتح سفارة البلدين وعودة العلاقات إلى سابق عهدها. وهذا بالتأكيد لم يكن أمرا وليد اللحظة، بل سبقته لقاءات وتواصل بين الطرفين قطعت أشواطا كبيرة في ردم الهوة بين الطرفين، وقربت وجهة النظر بين الخرطوم وطهران. كان آخرها لقاء وزير الخارجية السوداني علي الصادق مع النائب الأول للرئيس الإيراني محمد مخبر على هامش قمة دول حركة عدم الانحياز الأخيرة في أوغندا، والتي عبر فيها وزير الخارجية السوداني عن استيائه من قطع العلاقات الدبلوماسية مع إيران بسبب الضغوط الخارجية، معربا عن استعداد السودان لإعادة علاقته مع إيران وفق ما ذكر موقع مهر الإيراني. وكان النائب الأول للرئيس الإيراني قد أعرب في هذا اللقاء عن الاهتمام الكبير الذي توليه الحكومة الإيرانية وشعبها للشعب السوداني واستمرار العلاقات السياسية بين البلدين. ما زلتم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات تتابعون حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والذي نخصصه اليوم لموضوع مخاوف تدويل الصراع السوداني بعد عودة العلاقات السودانية الإيرانية وتأثيرها على أزمة البحر الأحمر. فاصل قصير ونعود إليكم، فابقوا معنا. هذه إذاعة إيرنا. يقول الصحفي أحمد يونس إن إعلان السودان الكشف عن حصول الجيش السوداني على مسيرات مهاجر 6 الإيرانية والإعلان عن استعادة السودان علاقته مع حكومة طهران تزامن مع توتر حاد في العلاقات الإيرانية الأمريكية بلغ ذروته ليلة الجمعة في الأسبوع الماضي بشن غارات على أهداف إيرانية في كل من سوريا والعراق بموازاة هجمات صاروخية واعتراض للسفن في البحر الأحمر من قبل الحوثي، يطرح سؤالا حول ما إذا كانت هذه المتغيرات ستعيد رسم المشهد السوداني. ويضيف أحمد يونس أن التعاون التسليحي بين الجيش السوداني وإيران أعاد التذكير بالعلاقات التسليحية الإيرانية السودانية في عهد نظام الإسلاميين، واستهداف الطيران الإسرائيلي لمهربي السلاح داخل السودان وتدمير مصنع اليرموك للأسلحة بغارة جوية إسرائيلية، كما يطرح السؤال عما إذا كانت مسيرات مهاجر ستؤثر في التوازن الاستراتيجي في المنطقة.
فبالإضافة إلى التوتر بين واشنطن وطهران، فإن المنطقة تشهد كثيرا من التوترات، وعلى رأسها الحرب الدائرة بين حركة حماس وإسرائيل، والتصعيد الحوثي في منطقة البحر الأحمر باستهداف السفن، والرد الأمريكي بقصف مواقع تابعة للحوثي الموالي لإيران وأداتها في منطقة البحر الأحمر، والضربات الأمريكية ضد الأهداف الإيرانية في العراق وسوريا. وكانت الحكومة السودانية بقيادة الرئيس السابق عمر البشير تحصل على السلاح الإيراني في مخالفة لحظر التسلح الذي كان مفروضا عليها من قبل مجلس الأمن الدولي، بيد أنها اضطرت لقطع علاقاتها مع إيران بسبب ضغوط خليجية واقتصادية في العام 2016. وينقل أحمد يونس عن أستاذ السياسة العامة والإدارة في جامعة لونغ آيلاند في نيويورك الدكتور بكري جاك بأن الإسلاميين في توجههم لتوطيد علاقتهم مع إيران وسعيهم للحصول على السلاح الإيراني لا يهدفون فقط لتحسين موقف الجيش العملياتي على الأرض، بل لغرض استراتيجي، وهو تحويل الحرب في السودان إلى حرب إقليمية ومحاولة لإلباسها قيمة رسالية وعداء تجاه الغرب. ويحذر الدكتور الجاك من تدويل حرب السودان ومن توجهات صناع القرار الإسلاميين الذين يظنون أنه يمكنهم أن يغيروا المعادلة بذلك، ومن أن التسليح بالنسبة لهم هدف تكتيكي، بينما غايتهم الرئيسية هي تدويل حرب السودان وتهديد أمن البحر الأحمر، وربما تحول السودان إلى أرض داعشية جديدة في المنطقة. ما زلتم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات تتابعون حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والذي نخصصه اليوم لموضوع مخاوف تدويل الصراع في السودان بعد عودة العلاقات السودانية الإيرانية وتأثيره على أزمة البحر الأحمر. فاصل قصير ونعود إليكم، فابقوا معنا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. وينقل أحمد يونس عن أستاذ العلوم السياسية في جامعة النيلين البروفيسور حسن الساعوري قوله إن أمريكا لن ترضى عن علاقة سودانية إيرانية، وإنها غاضبة من استعادة العلاقات السودانية الإيرانية، بيد أنه أكد أن من حق السودان البحث عن مصالحه أينما كانت، وأضاف أن السودان مهدد من 7 أو 8 دول، ولا تزال أمريكا تتعامل معه بأسلوبها القديم بتقديم الوعود البراقة، ما يدفع للبحث عن جهة تدعمه وتفي بوعودها، فالوعود الأمريكية برق خلب ورعد من غير مطر. واستطرد قائلا إن السودان لن يترك مصالحه تتعرض للخطر، وأن الاستراتيجية الأمريكية لا ترغب في تدمير إيران، بل كل ما يطلبه الأمريكان من إيران هو أن تتفهمهم، لأن موقفها الإسلامي الواضح واعتمادها على نفسها يحفظ التوازن مع الدول العربية والإسلامية، وإذا قامت أمريكا بدك إيران فسيختل التوازن السني الشيعي، لذلك لن تدمر أمريكا القوة الإيرانية، بل تتركها لتحفظ التوازن الاستراتيجي، لكنها ترفض السماح لها بتمدد نفوذها خارج حدودها. وأن استعادة السودان لعلاقته مع إيران الهدف منه مواجهة الخطر الوجودي الذي يواجهه السودان، وأن أمريكا مهما أغضبها الأمر لن تقدم البديل للسودان، وأنها تحافظ على مصالحها لكنها لا تهتم بالطرف الآخر ومصالحه، وهي تريد سودانا غير مستقر أو متطور لتحصل على ثروته وتستفيد من موقعه الاستراتيجي دون ثمن. انتهى الاقتباس. ما زلتم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات تتابعون حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والذي نخصصه اليوم لموضوع مخاوف تدويل الصراع السوداني بعد عودة العلاقات السودانية الإيرانية وتأثيرها على أزمة البحر الأحمر. فاصل قصير ونعود إليكم، فابقوا معنا. هذه إذاعة إرينا. ويرى المراقبون أن عودة العلاقات السعودية الإيرانية، والتي لعبت الصين فيها دورا رئيسيا في الصيف الماضي، خففت عن كاهل السلطات السودانية عبء وضغوطات دول المنطقة، لا سيما دول الخليج العربية، بيد أن المخاوف والقلق من نتائج هذه العلاقة ما زال قائما في ظل قيام إيران بالبحث المستمر عن دور ريادي أو مؤثر في البحر الأحمر، عطفا على الأزمة القائمة في منطقة البحر الأحمر بسبب استهداف الحوثي للسفن الإسرائيلية أو التي تتجه إلى إسرائيل. كما يرى البعض أنه في حال نجاح إيران إلى جر السودان للحلف الإيراني، فإن ذلك من الممكن أن يلقي بظلاله على الأوضاع في منطقة البحر الأحمر، مسببا ربكة وتأثيرا على المعادلة القائمة في اليمن، ويمكن أن يؤدي ذلك
إلى رفع السودان يده من القيام بواجباته السيادية في البحر الأحمر لصالح حليف إيران في المنطقة، وهو ما تتخوف منه الولايات المتحدة الأمريكية وبعض دول المنطقة، وبالتالي يحتمل قيام الولايات المتحدة الأمريكية والدول الغربية للضغط أكثر لمنع إيران من التغلغل والتعمق في السودان، خصوصا بعد الاستهدافات الأخيرة لقواتها في سوريا والعراق من قبل الجماعات الإيرانية. ولذلك فإنه وبالنظر إلى الأحداث الملتهبة التي تشهدها المنطقة العربية وعلى رأسها الحرب في غزة وأزمة البحر الأحمر، بالإضافة إلى الأزمة القائمة بين مصر وأثيوبيا وتلك التي بين أثيوبيا والصومال، والتي شكلت تفاهما مشتركا بين إريتريا والصومال ومصر ضد أثيوبيا، ربما تجعل من السودان كما أسلفنا ميدانا مناسبا وأرضية خصبة لتحقيق أهدافها ومآربها في تدويل حرب السودان، ما لم تلعب الإرادة الدولية دورا آخر في حل الصراع من خلال الضغط على حلفاء الطرفين لجمعهما في طاولة المفاوضات. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. استمعتم فيما مضى سيداتي سادتي إلى حلقة اليوم من برنامج تعليق على حدث. في ختام البرنامج العربي لهذا اليوم أعود وأذكر بعناوين الأخبار. السلطات الأوغندية تلقي القبض على 25 شخصا بتهمة عدم حصولهم على تصاريح إقامات سارية المفعول. الجيش السوداني يقوم باعتقال عدد من الضباط الفاعلين في إدارة العمليات بأم درمان بتهمة محاولة الانقلاب ومخالفة التعليمات. وغارات أمريكية بريطانية تستهدف محافظة الحديدة الساحلية غربي اليمن. بهذا نصل إياكم مستمعي الكرام إلى نهاية البرنامج العربي لهذا اليوم. تقبلوا تحياتي وتحيات الفريق العامل بإذاعة إيرنا الدولية في باريس، وحتى الملتقى في البرنامج القادم في أمان الله. هذه إذاعة إيرنا.